السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ حباتي الزوينات الفنات الغزالات، كي دايرين؟ كلشي مزيان الحمد لله. البنات اليوم طلبي منكم، شوفوا ما شاء الله السلعة بالكثره. جبنا لكم البنات البخور. البخور البنات ماشي غير نوع واحد، جبنا لكم ما شاء الله انواع، وغيكون عندكم le choix انكم تختاروا البخور اللي بغيتو ب le prix واحد. البنات نبدا لكم البنات بالعود الخنجر. اول حاجة البنات، قبل ما نبدا نوريه لكم، ان البنات الريحة اللي كتدخلوا وكتشموها عندنا في المحل راه هو هذا البنات، عود الخنجر رائع البنات. كيف ما تشوفوا معايا، غنحل معكم واحد نوريه لكم كيفاش كيجي. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي، ريحته ما شاء الله واعرة البنات، خطيرة كما كتشوفوا معايا. هذا البنات عود الخنجر. غنوريكم الماس العطور كما كتشوفوا معايا، بخور عاشق للعود. والرضا والهدى والتقى والعفو والعفو ثم حسن العمل. كيجي وسالك غاديا هاديا. ما شاء الله كيفاش داير. شوفوا ال packaging ديالو كيفاش داير، حليلو فن، كيجي هكا عود كيف ما كتشوفوا. حتى هو البنات ريحته خطيرة ما شاء الله، ريحته واعره. المحث المرث المحن المرن هانيا. نحل معكم بخور مذهل ومذهل البنات. الحصى بالوطا من على من حيني بالرفا والغثاء بالشلل. كيجي أسألك بعد ذا عارض. حتى هو البنات poudré كيف ما كتشوفوا. كمثنى سحابه طبل. ما شاء الله البنات ريحته حتى هو واعرة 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 بزاف. نحل معكم هذا بخور افراح. سحاب حقوق صدوق جفول عريض مريض غني. شوفوا لي تا هو كيفاش كيجي. كنا مزنه. حتى هو البنات poudré. كم في مثاني السداد. ريحته دمار البنات، واعرة كما كتشوفوا معايا. ساده فوق السها كنا مقدم. هذا déjà حليناه. شوفوا هذا بخور سحر العود البنات، نحلو معاكم حتى هو. لمع برقه كم سيوف هند تسل أدهم مظلم موجف مرقم جور سيله يحمل الوحر والسهل كلما اختفق واصطفق واندفق استهل وانتهل وانهمل كالهلل. كلشي البنات على l'emballage ما شاء الله. شوفوا لي l'emballage كيفاش كيجي خطير البنات. شوفوا لي ما شاء الله العود البنات. البنات والله حتى بغيتكم تشموا هاد الريحة اللي كنشم دابا ما شاء الله. وبطبيعة الحال ما غنخليكم في بلاص حباتي الزوينات، غنبخركم. بغيتكم كاملين تجيو تشموا هاد الريحة هادي، تشموا هاد الريحة اللي كنشم، واعرة البنات واعره. بقى لي هذا دعود سلطان كيف ما كتشوفوا، حتى هو نحلو معاكم. والحزون سعت والطيور سجعت فوق. كما كتشوفوا البنات كيفاش كيجي حتى هو ما شاء الله. كان وصف اختلاف. شوفوا لي كيجي حتى هو على شكل عود. في الرياض. ريحته حتى هو غزال البنات، ريحته خطيرة. بالنسبة للبنات عطور الفراش اللي كتسولوا عليه حتى هو جبناه لكم. اجي معايا تشوفوا ما شاء الله السلعة البنات، راه كاينه كمية كيف ما كتشوفوا محدودة هنايا. كاين هاد عود الخنجر كيف ما كتشوفوا، هذا البنات راه هو اللي كتشموا عندنا في المحل وفي الملابس. البنات اللي تبغى تبقى لهم الريحة في الحوايج ترشي بيه بحال هكا، يكون سالا لك الفاخر ما عندكش البخور في الدار، هذا البنات راه يكفي، كيخلي ريحه ما شاء الله واعرة. شوفوا معايا كيفاش كيجي. واحد ماجد قابض بسيط حكيم عادل كلما شفعل ظاهر باطن حافظ رافع سامع عالم ما بحكمه ما يل. البنات ما تخافوش راه ما كيطبعش ليس له وكتبقى الريحة زوينة كيف ما كتشوفوا الحويجات ديالكم. بعد لطفك بنا يلا افعل بنا كلما أنت له يا إلهي. بالنسبة للبنات يا مجيب النوع الثاني كاين هاد النفيس عود البنات، حتى هو البنات ريحته خطيرة واعرة كيف ما كتشوفوا معايا. والبنات راه السلعة محدودة، يعني البنات سارعوا. بحال هكا كتجي معاه الرشاشه ديالها. كلما لج فيه الرعد حل فينا الوجل. وادق صادق غادق ضاحك باكيا كلما ضاحك مزن هطل. المحث المرث المحن المرن حاميا ساميا آنيا متصل به يحط. حتى هو البنات ريحته ما شاء الله خطيره، ريحته واعره. بالنسبة للبنات هاد العطور هادو غيبقى لكم الثمن ديالهم 100 درهم، 100 درهم البنات. كيف ما كتشوفوا الريحة كتبقى مده طويلة، بلاص ما دير البخور اولا تبداي تسخني الفاخر، هذا يكفي. بالنسبة للبنات البخور غيبقى لكم ب 80 درهم عوض 100 درهم البنات. كيف ما كتشوفوا معايا ما شاء الله كلهم ثمن واحد، النوع اللي بغيتي. البخورات برائحه واعرة البنات، تبقى لك في الدار. هذا ما كان البنات، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومرحبا بكم البنات.